وحوش مفترسة أرعبت المملكة. فالنمور واحدة من أقوى المفترسات في عالم الحيوان. عندما تغضب النمور تفزع الحيوانات البرية وتلوذ بالفرار. فهو طريقها الوحيد للنجاة. يوجد بين النمر والفهد تشابه كبير جدا، فهما نحيلان وقصيران بعض الشيء من حيث البنية، كما أنهما صغيران من حيث الحجم مقارنة بغيرهما من بعض الحيوانات المفترسة الأخرى. مرحبا بكم، أرجو الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وكتابة تعليق لنا، فهو أكبر دعم تقدمه لنا، وشكرا لكم جزيل الشكر. عندما تجوع النمور فليس هناك مفر. النمور تتذوق رائحة الفرائس، فيسرع النمر في محاولة منه للحصول على فريسة في أدغال إفريقيا. تشتهر النمور بقدرتها على الملاحقة، وهي تقنية تفيدها جيدا في البرية، وعادة ما تصطاد النمور مرة واحدة في الأسبوع، وتمتلك القدرة على التهام ما يصل إلى 40 كيلوغرام من الطعام في المرة الواحدة. وبحميته المؤلفة بشكل شبه حصري من اللحوم، فإن لديه مهارات متقنة للصيد، مما يضعه على قمة السلسلة الغذائية كمفترس فتاك لديه القدرة على التخفي وسط الأشجار للنيل من الفريسة. بين سيقان الأعشاب المرتفعة في السافانا يجتم نمر ذو جسم شبيه بالقطط، وتتبع النمور وجبتها التالية حتى تقترب منها بحدود 6 إلى 9 أمتار. وبمجرد أن تصبح ضمن هذا المدى تستهدف النمور رقبة فريستها، وتكون على استعداد للانقضاض على الغزلان المرة. وفي غضون ثوان معدودة ينقض هذا النمر المخطط من مخبئه العشبي، موجها ضربة فتاكة إلى مؤخرة رقبة الغزال قبل أن يلتهم لحم ضحيته. وعلى عكس القطط الأخرى، فالنمر يحب الاستحمام واللعب في المياه. وحش في سافانا إفريقيا. صراع النمور والأفاعي. لا شك أن الأفاعي تعتبر من أكثر الزواحف رشاقة وإثارة، ولكن عندما تقترب النمور من المياه فإنها في خطر محدق. فالأفاعي العملاقة تبحث عن الفرائس. يصل طول أفعى الأناكوندا إلى 12 مترا في الوضع الطبيعي، إلا أن بعضها يصل طوله إلى 17 متر، بينما يبلغ طول النمر الذكر متران، وقد يزيد عن ذلك. أفعى الأناكوندا العملاقة حيوان شرس وعنيد، لن تترك فريستها بسهولة. النمور لديها قدرة فائقة في السباحة، ولكن عندما يكون الصراع مع الأناكوندا العملاقة فإن الفوز يكون حليفها. تستطيع القضاء على فريستها من خلال الضغط عليها حتى تنفجر عروقها وتتفتت عظامها، وبذلك تستطيع تحصيل غذائها. ويساعدها على ذلك حجم جسمها الكبير وهيكلها العظمي الذي تتراوح فقراته من 200 إلى 400 فقرة، مما يساعدها على الحركة والعصر والسباحة. ضخامة الأناكوندا قد تمنحها الشجاعة لمواجهة التماسيح الفتاكة، ولكن الشجاعة وحدها ليست كافية، فالتماسيح صاحبة أقوى فكوك في عالم الحيوان. تظل التماسيح ساكنة، ولكن عند اقتراب الفريسة تنقض على الأناكوندا وتنال منها في ثوان معدودة. تعد التماسيح من أضخم الزواحف وأشرسها على الإطلاق، فهي قادرة على العيش في الماء واليابسة، والأسماك وجبة سهلة المنال لمثل تلك الزواحف. تعد التماسيح من البرمائيات ذات المظهر الشبيه بالسحلية، فتتصف بجسمها الفريد، حيث تمتلك ذيلا طويلا وضخما وجلدا سميكا، وتمتلك أيضا فكوكا قوية مع العديد من الأسنان الفتاكة. الأفاعي من أشرس الحيوانات الزاحفة، ففي هذا المقطع نشاهد معركة طاحنة بين الأفاعي المختلفة.
وقد تنشأ تلك الصراعات من أجل بسط النفوذ والسيطرة، وطبقا لقانون الغاب فالبقاء للأقوى. ويشتد الصراع بين الأفاعي، وعلى ما يبدو أن كلاهما قرر الانسحاب والتخلي عن المعركة. وفي هذا المقطع معركة شرسة بين تمساح وأفعى عملاقة، وعلى ما يبدو أن الأفعى وقعت بين أنياب التمساح الشرس. معركة أدهشت الجميع وأظهرت مدى شجاعة التمساح في مواجهة تلك الأفاعي العملاقة. حاولت الأفعى الشرسة الالتفاف حول التمساح حتى تتمكن من شل حركته والسيطرة عليه، ولكن تمكن التمساح من الإفلات من قبضة الأفعى العملاقة، وفي ثوان معدودة انقض على الأفعى واستطاع الإمساك بالأفعى بين أنيابه الحادة الفتاكة. وقع هذا الصراع غير المألوف بين ثعبان ضخم وتمساح، غير أن النتيجة كانت مذهلة في معركة بين عملاقين من عمالقة الحياة البرية. وكانت المعركة قد وقعت حينما أقدم ثعبان يقارب طوله 4 أمتار على محاولة ابتلاع تمساح يقارب 2 متر، وكانت ساحة المعركة هي إحدى المستنقعات. شجاعة التمساح وقوته أمكنته من التغلب على تلك الأفعى العملاقة، وقد تمكن التمساح من إلحاق أضرار بالغة بالأفعى العملاقة وسحبها إلى المياه، ولم تتمكن الأفعى من الإفلات من بين أنياب التمساح الفتاكة. إنه حقا عالم الحيوان. تعد أمريكا الجنوبية هي الموطن الأصلي للأناكوندا المتطورة، وتعيش الأناكوندا داخل المستنقعات المائية، حيث يفيدها الماء في دعم وزنها ويبقيها على الأرض. تقع عينا أفعى الأناكوندا الخضراء وفتحة الأنف في الجزء العلوي من رأسها، وذلك لكي تستطيع التنفس ورؤية فريستها أثناء غوصها تحت الماء حتى تجد ضالتها. ويصل قطر أفعى الأناكوندا المائية حوالي 30 سنتي. قط الصحراء مقابل الأفعى. نشاهد في هذا المقطع معارك من قلب الصحراء يجب أن يسمعها الجميع عن الأفعى الرهيبة ذات السم الفتاك الذي تنتجه هذه الأنواع من الأفاعي. وبالرغم من معرفتنا جميعا بأن القطط حيوانات لطيفة، ولكن عندما تتعرض للمخاطر قد تكون مفترس شرس ذو مخالب حادة. تتحرك الأفعى في سرعة فائقة لمهاجمة الفريسة ظنا منها أنها سهلة المنال، ولكن يقف القط بشجاعة باسلة في مواجهة أقوى الأفاعي الفتاكة. تنقض الأفعى لمهاجمة الخصم، ولكن قفزات القط كان لها الغلبة، فقد استطاع القفز والنجاة من هجمة شرسة قامت بها الأفعى في ثوان معدودة. ولقد قام القط بمهاجمة سريعة بمخالبه الحادة، مما أدى إلى إلحاق أضرار بالغة بالأفعى. وأخيرا نتمنى أن ننال إعجابكم والاشتراك في القناة، وشكرا لكم جزيل الشكر.